أمضى الكثير من حياته وهو يقف على الساتر مدافعا عن العراق ليأخذ نصيبه من الرصاص والشظايا، وهو الآن يقف أيضا لكن كعامل يبيع الشاي في مقهى. كاد أن يكون قلقامش، لكنه لم يكن يبحث عن عشب الخلود، بل كان يبحث عن منزلا للإيجار يأوي فيه أطفاله. شطية العراق وهو شطاك، منو البيكم للآخر واقف هواي. تدافع عن وطن ما بي إلك بيت، وجبت همتان يفرج وقتك الجاي. يلي بوقت الحروب بخندق تنام، وبوقت السلام تدور فياي. ثمن للبيت ماكو تمتلك بيت. شطية العراق وهو شطاك، منو البيكم للآخر واقف هواي. تدافع عن وطن ما بي إلك بيت، وجبت همتان يفرج وقتك الجاي. يلي بوقت الحروب بخندق تنام، وبوقت السلام تدور فياي. بالمقهى أخير حروبك تصير، ما ماخذ مكانك بالحرب هاي. بالمقهى أخير حروبك تصير، ما ماخذ مكانك بالحرب هاي. جبت عمرك قذايف يمك تطيح، هسه تطق بذانك طقة الصاي. قسر قاتلت طوعا عندك اسباب، المهم ما قاتلتني واقف وياي. اذا بجروح قلبك هبت الريح، يطلع صوت منهن يشبه الناي. تسولف ويا يوميتك على احلام ليلية وترد ما طالع براي. يا ابو حلم الرخيص اللي ينبني بلوك، واطفالك قنوعة وتشبع بماي. ثمن للبيت ماكو وتمتلك بيت. شاليش الشظايل عندك هواي، يا المخدر السواتر لما تصول، مثل ما هسه بيدك يخدر الشاي.